كيفاش تخرج؟ ما مش يعمل هذيك، وعلاش ندير بيك جولة رسميه؟ وما عرفش شنو كذا، وما يمشي يخدم، روحوا بيك وما عرفش شنو كذا، حاسينهم خلتها. 4 سنين في المانيا، طيح بواحدة مهبوله تنيك فيها يا مطيع، وجاي توا تحكي لي 7 يا bro، يا bro، يا bro. 7 سنين في المانيا يا مطيع، طالع حال ال live تعمل لهم انا نبيع، ماشي في بالك فخره، ومن بعد تحب جولة رسميه. شنو؟ باهي باهي، لا يا صاحبي، صار صاير راني نجم يصير على انسان، راه صاير راني نجم. لحظه، انت معناها حب انت بابلو سكوبار، طالع توري فيهم اللي انت تبيع، عندك زغبتين فوق راسك. تو انت وجه نتاع بيوع، انت وجه نتاع بيوع. مش نتاع شنو؟ انت وجه نتاع بيوع، انت وجه نتاع واحد لحام، طالع تعمل لهم انا بكذا. هاي هاك ركبت على البغلة اخوي، فادوك العباد، تحب توري روحك، تحب بالسيف تطلع. انت معايا، انت معايا، انت معايا، تعيش معايا، تحكي معايا. في ال live حكيتو، شنو تعيش معايا؟ انت في ال live حكيتو، شنو تعيش معايا ذي؟ انت في ال live حكيتو يا حب. مين ما يريدش على عينيك. يا ولدي في ال live حكيتو. ما يريدش على عينيك. نتفرج. ما يريدش على عينيك يا bro، ما يريدش على عينيك bro. يا في بالي تحكي فيا انا وانت ما كلمتنيش. في بالي تحكي فيا في ال live. انا هذه كذبه رصدت في البلاد. انا عمري نخرج كي كل كلمة الحق، كلمة الحق، وهذه هي اللي عندي. معناها انت كي قلت راك كنت تبيع، معناها بالرسمي كنت تبيع. الحمد لله. الحمد لله. معناها صارت شوية. راسي عفيت انا، قال لي الحمد لله. الحمد لله. زين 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 زين، اعطيني واحدة أخرى، زين واحدة أخرى، يعني سيدي يضرب لك راس وش تفيق على راس. والله تحس انسان، اقسم بالله. شفت هذيك نعطي انا كي نعطي ضربه، قسما بالله كي نعطي ضربه، انا شفتك تايزيني انت، شفتك تايزيني، قلت هذه قلتها تايزيني، شفتك هكاك هكاك بوني بركة هكا تخرج لك كعبور هكاك. اول حاجة يعطيني عصبه. يا بهيم يا سي بغل، يا بهيم يا سيدي بغل، نعطيك حاجه، فلوسي حطيتها في الصاك وحاجه ما يخلونيش نروح بها. كان ما جيتش، كان جيت خديت راحتي وروحت بها، ما نطلعش في live نحكي فيه موضوع، راني عاود قصيت تيكي ورجعت على روحي كيما الناس الكل. اما انت تحب تمشي فيه. تضحكوا علي الشباب ديك. وش زاد راسه مسكين يبان مشي، قلت راح يا اخي، قلت لك راهم. قلت لك باش كل ما نفكرها انا ذي نيكك ب bloc، فهمت؟ فهمت كيفاش؟ قلت فين اسمعني، فهمت انسان هذايا وياخذ فلوس بارد يضرب على راسه، خاطر راسك باش يضرب عليه باش يتوجع هذاك مسكين، خاطر ما يعرفش حقيقته، والله لا يعرف حقيقته وما يعرف حتى شيء صاحبي. يعني كي يقول لك المانيا ماهيش قاعدة تعطي في الاوراق، ماهيش تعطي في حتى شيء، بالضبط راني نمشي ونجي، معناه انا عايش معاه.